زعما بيعلم روحي خليني نجم نهز عيلتي ليلتين لوتيل 5 نجوم، باش ننفستي 50 دينار من الفلوس اللي لميتها بعد الخدمة في supérette وال crêperie، باش ناخذ مروح من السوق ونبيعهم. خلينا نشوفوا نربحوا برشا ولا. المروحة على 3000 من القالي، اما قلت ناخذها على 2500. يا ربي تباع ما نخسرش فلوس. الصلاة وسيد. 17 ونص. 17 و500، تفضل. وصلت 4000 راه. 3000 الزوزه. والله مريقل مريقل. صاي يزي من المصروف. هذه ب 4000 وحده، ما حبش يطيح لي جملة الراجل. اذا كان خطفت البيعان اليوم نوليو كل مرة ناخذ حاجة ونبيعها. المروحة هذه بيعها على 5000، هذه المروحة باش تبيع ب 7000. باش نعمل فازة قوية على الاخر في ال marketing، اذا كان تاخذ زوز مراوح او اكثر تاخذ معاها cadeau بلاش. ما فماش مع البيوع راه ما نفتلكوش. Hello sir، you want مروحه؟ No, we got one. Thank you very much، thank you. قاعد نحاول نبيع لل touristes خاطر ما فماش بيوع في اول نص ساعة. كانك عامل جو على الحلقة ما تنساش تعمل follow، خاطر كان سكرنا 100000 متابع في وسط ال série باش نختار منكم واحد يمشي معايا لوتيل 5 نجوم. هذه ب 4000. شحال ال cadeau نتاعو تو؟ اظن يا سيدي خذا اول cadeau اللي هو طلع فيه دبدوب وكعب شوكولاتة ميس. توقع يلقاو حاجة غاليه. شنو نعطيك؟ اختار اي مروحه. هذه كعبتين تاخذ معاهم ال cadeau. مبروك عليك اخويا. لحد الان الحمد لله بعنا ب 20 دينار، لازمنا 10 اخرى باش نرجعوا راس المال تقريبا. وعندنا الوالدة شريت معنا مروحة عربي هذيك 5000. باش نعمل محاولة اخيرة تو باش ندور شوية على العائلات اللي قاعدين هنا وعلى الناس. السلام مدام، تاخذ مروحه؟ اختار اختار. مش مصدق، خاطرنا مروحة كهو. المروحة هذه اللي بقات باش نبيعها لوحده من العيلة تو. هذا المدخول نتاعنا بالضبط. اخر مرة باش نبيع مراوح ولا حاجة كيف ما هيك. ما تنساش تعمل follow خاطر كيف نسكروا 100000 نهز معايا واحد فيكم للوتيل وراهي قريبه على الاخر.